الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. يقول ربي تبارك وتعالى في القرآن الكريم: واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ووردت آية أخرى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وذاك علاش قال علماء أهل السنة: لا يجوز سؤال إنسان إلا أن يكون ثقة ذا كفاءة في علم الدين. فمهم الواحد يثبت أشكون يسأل، على خاطر علم الدين مش فكرة يطلع بها الإنسان من عنده، إنما هو علم نتلقاوه من العارف الثقة، لأنه اللي ما يعرفش ما يفيدناش، واللي مش ثقة يدخلنا في مشاكل يصعب حلانها. وهالعارف هذا يكون تلقى العلم عن ثقات حتى لين يوصل السند لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، اللي قال: إنما العلم بالتعلم. وما يعتمدش الإنسان على البرامج الموجودة على الفضائيات ولا على الانترنت ولا حتى على الكتب ولو كانت مشهورة، لأنه ثم دس على برشا كتب وفيها زادة برشا مسائل ما يفهموهاش اللي ما تعلموش. وهاو باش نعطيك بعض الأمثلة. بعض الكتب موجود فيها إنه سيدنا يوسف هم بالزنا بامرأة العزيز، وهذا كذب على سيدنا يوسف عليه السلام اللي هو معصوم كيف غيره من الأنبياء من الكفر والكبائر والمعاصي الصغيرة اللي فيها خسة ودناءة ومن الهم بذلك، قبل ما يوليوا أنبياء ومن بعد منزل عليهم الوحي بالنبوة. وكتب أخرين فيهم اللي سيدنا إبراهيم عبد الكوكب والشمس والقمر، وهذا فاسد وضلال مبين. يقول ربي في القرآن الكريم: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. وكتاب واحد آخر يقول فيه الكاتب عن الله ريشة مبدعة، ويقول عن الله مهندس الكون، ويقول على سيدنا موسى عصبي المزاج، وهذه طامات أخرى والعياذ بالله تعالى. فالخلاصة المطلوب إنه الإنسان يتحرى منين يحصل علم الدين. وبرشا ناس إذا يحب يشري كهرباء يمشي يدور من بلاصة لبلاصة باش يلقى حاجة باهية بسوم مرفق، وكيف يلقاها يهزها الميكانيسيان متاعه اللي يعرفه باش يقول له إذا تصلح ولا لا. وإذا اقترح عليه البياع ميكانيسيان واحد آخر يخوفه ويقول: بالك هذا متفهم معاه. وكل هالقصة هذه باش ننبهك ونقول لك راهو الناس يتعبوا برشا في أمور الدنيا ولكن ما يعملوش بالمثل في أمور الدين وللأسف. فما علينا كان نردوا بالنا، وربي يوفقنا الكل خير، والله أعلم وأحكم.